تحرير طيران حربي في قصيباء جبل الزاوية، 3/5/2015. الله أكبر، الله أكبر. تطلع هيك من المدرج تبعها. وين؟ بتركيا. وين؟ على الحدود، على الحدود. شفت السمر؟ ايه ايه ليكك يا. هلا انا بشوفها؟ لا. يلا هلا بتجي لعندك. نكس. نكس؟ ما نكس لا. عم يعلي معناتها. نكس نكس نكس. مرعيان يا زلمة.